قناة يسرى مود فيديو جديد ديال بيجاما مع آية إيمان. نجي انا بغيت نجي. وضحى البنات، كدايرين لاباس عليكم بخير؟ هاني كنتمنى انكم تكونوا بألف خير. كيف ما عودتكم دائما كل جمعة كندير لكم فيديو ديال بيجاما شي حاجة زوينة، يعني كيف ما كنقولوا الكاليتي وثمن جد مناسب وحصري عند يسرى مود. محل يسرى مود كيتواجد في الدار البيضاء ديال السلطان قصرية الحفاري حدا سينما الملكية. بالنسبه للتواصل داخل كازا وخارج كازا، هاد المعلومات كنقولهم في اول كل فيديو وكنحطهم في صندوق الوصف كيعاود كيتكرر السؤال فين كاين محل يسرى مود. بقاو معنا البنات لاخر فيديو، كاين بزاف ما يتشاف على بركه الله. مع اول موديل في هاد الفيديو البنات كاتمه ديال تيباري الثمن ديالها 50 درهم، فيها 5 الالوان لا تاي ستوندار كما كتشوفوا ديال المبرة. بالنسبه للالوان فيها البلو مارين، فيها الكوراي، فيها الغوز فوشيا، فيها هذاك الصغير كيف ما كتشوفوا بالخضر بارد، وفيها الغوز بارد. 5 الالوان والثمن 50 درهم. بودي كولون ديال الايفون البنات، حتى ما كنشري ايفون شري بيجامه ب 50 درهم. بودي كولون راه فين تتفاهم ابل ثمن 50 درهم. فيها جوج الوان، فيها المختضر وفيها الغوز، ودائما حنا كندويو على المبرة وكتلبس حتى الدوبل اكس ال لانها كتبقى بودي كولون. وكاين هاد الموديل كيف ما كتشوفوا فيه 3 الوان، فيه كتيكيت، فيه دبدوبه، فيه اختشي، فيه الكري المختدل والغوز بيبي. الثمن 50 درهم لا تاي ستوندار، ودائما كندويو على المبرة. عندنا مثلا كيف ما كتشوفوا ديال المبرة مشجره فيها 3 الالوان، فيها البوردو والفيولي والمختدل. الثمن 50 درهم ولا تاي ستوندار. عندنا البنات ثاني على البيجامه طويله شي حاجه ما اروعك، والثمن 50 درهم. بيجامه طويله ديال المبرة وفيها جويف في الجنب وزياده على الصديفات، وفيها 3 الالوان، فيها الفيولي وفيها البلو مارين وفيها الغوز، والثمن 50 درهم. كاين هاد الموديل كيف ما كتشوفوا ديال البودي كولون، فيه جوج الاشكال ومورد، فيه جوج الاشكال وجوج الالوان، طبعا فيه المختضر وفيه الكري، وما ننساوش لا دونتيل اللي كاينه في الكول. ودائما الثمن 50 درهم لا تاي ستوندار والتوب ديال المبرة. اول موديل 70 درهم البنات بودي كولون. شوفوا كيفاش كيجي المبرة جاكار، الثمن ديالها 70 درهم لا تاي ستوندار، والالوان فيه 6 الالوان، 3 الاولين منهم كاين الخضر كاين الكري وكاين البيج. تتمه الالوان البنات في هذا الموديل بلو ماري الكوراي والبوردو، ودائما ثمن 70 درهم ولا تاي ستوندار والتوب ديال المبرة. عندنا البنات هاد الكتبه كيف ما كتشوفوا لا تاي ستوندار والتوب ديال المبرة، فيها 5 الالوان، فيها الموف، فيها المختضر، فيها البوردو، فيها الكوراي وفيها الكري. الثمن 70 درهم ولا تاي ستوندار والتوب دائما ديال المبرة. جينا البنات هاد الموديل كيف ما كتشوفوا حتى هو كتمه ديال اديداس، فيها 3 الوان، فيها البلو روا، فيها الصفر وفيها البوردو. لا تاي ستوندار ثمن 70 درهم والتوب دائما ديال المبرة وراه كيطير يختي. عندنا مثلا الكتبه كيف ما كتشوفوا فيها لون واحد وشكل واحد بالجويبات في الميديوم حتى الدوبل اكس ال، الثمن ديالها 70 درهم. كيف ما كتشوفوا فيها لون واحد. كاينه هاد الكتمه كيف ما كتشوفوا مبرة ديال المرايه لانها كتبري، فيها 3 الوان، فيها الغوز، فيها المارون، فيها الزرق. لا تاي ستوندار والثمن 70 درهم. كاينه البنات هاد الموديل كيف ما كتشوفوا ديال ميكي ماوس، هادي كتمه بالجويبات من السمول حتى الاكس ال، كتبدلوا فيها لي بوندو لسان ديال ميكي ماوس، فيها البوردو، فيها البيج وفيها المختضر. لا تاي سمول اكس ال والثمن 70 درهم. ودائما دوزنا الابل وجبنا الايفون. كتمه كيف ما كتشوفوا ديال المبرة، فيها البلو مارين. اللون ديال دوز ايفون دوز. ايفون 12 انت شكون ايفون؟ دويت دويت شكون ايفون؟ طيب فيها الدم الغزال واعر، فيها الايفون ديال 12 بصراحه كاين. بلاتي ندير الاشهار اللي عندها هاد اللبسه تقدر تاخذ هذا او اللي عندها التليفون تلبست كي جيت لا كلاس. ثمن 70 درهم ولا تاي ستوندار. وكاين هاد الموديل كيف ما كتشوفوا حتى هو الفوقاني ديالو ديال المبرة قطيفه والتحتاني ديالو مبرة عاديه، وكيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للالوان فيه 3 الوان، فيه الكري، فيه الموف وفيه الكحل. وبالنسبه للاشكال فيه القريب وفيه الهيل. ثمن 70 درهم تاي ستوندار. عندنا البودي كولون كيف ما كتشوفوا البنات، فيه لا دونتيل ديال المبرة. بالنسبه للالوان فيه 8 الالوان، فيه البوردو، فيه الكري، فيه المطر وباقي ما يتشاف. ثمن 70 درهم ولا تاي ستوندار. يلا تتمه الالوان ديال البودي كولون كيف ما كتشوفوا الموف
البيج، الغوز بيبي، الموتار، والمختدل 78 درهم ولا تاي ستوندار وتشوف ديال المبرة. الموديل باش كما كتشوفوا الجابادور بالكولون ديال المبرة شي حاجه زوينه ولا تاي ستوندار تلبس حتى الاكس ال، فيها 4 الوان، فيها البلو مارين، فيها الخضيضه، فيها السيل وفيها البوردو، والثمن 70 درهم. اخر موديل 70 درهم البنات كيف ما كتشوفوا جابادور بالكولون ديالو، فيها الوان غزاله ومتناسقه، فيها الخضيضه فيها السيل وفيها الكوراي بالخضر، لا تاي ستوندار، ثمن 70 درهم وغنمشيو ل 80 درهم. اول موديل في 80 درهم البنات كيف ما كتشوفوا كانت موديل مبارك كتجي غزاله بالجويبات، تحمل ميديوم حتى الدوبل اكس ال، الثمن ديالها 80 درهم، فيها البوردو البلو مارين، فيها الفار والخضر، فيها الكري بالكحل، الثمن كنقول لكم 80 لي طاي من الميديوم للدوبل ديال المبارك. ثاني موديل البنات ديال 80 درهم بيجاما ديال الكانيش، فيها قطعه كيف ما كتشوفوا الوسط كتجي سامبل، السوا ديالها مقبوط حتى الكويمات مقبوطين، 3 ديال الالوان. بالنسبه لا تاي ستوندار الوغ من الام حتى الاكس ال، فيها البوردو، فيها المختدل وفيها النوار. تيمات الالوان ديال هاد الموديل كيف ما كتشوفوا فيه البيج، فيه الكري، البلو مارين والبلون كاسي، ميديوم دوبل والثمن ديالها 80 درهم. جينا على الموديل كيف ما كتشوفوا فيه السروال فيه لي ميكي ماوس سوريي وفوق كيجي مبارك كتيفه، من الميديوم حتى الدوبل اكس ال، فيه 3 الوان، فيه البوردو فيه البيج وفيه الكوراي، والثمن 80 درهم. الجوادر كيف ما كتشوفوا البنات فيها قليب بلاف، وهذيك البابيون ولا بوند اللي كاينه في الصدافات هو الشكل ديال السروال. بالنسبه للالوان كاينين 3 الالوان، البلو ماري، الكوراي والخضر، لي طاي ستوندار والثمن 80 درهم، وفيها الجويبات في الجنب كما كتشوف. فينا البنات هاد الموديل كيف ما كتشوفوا كيتما غزاله بنص كرافاتو. بالنسبه للالوان فيها 4 الالوان، فيها البوردو، فيها الكري، فيها الكوراي وفيها البلو مارين، من الميديوم حتى الدوبل والثمن 80 درهم. اخر موديل 80 درهم البنات بنوار او مونطو كيف ما بغيتو تقولوا ليه، فيه 3 الوان، فيه الفيولي، فيه الكوراي بارد وفيه الاورانج بالكحل، الثمن 80 درهم ولا تاي ستوندار. عندنا البنات هاد البوديو كولون كيف ما كتشوفوا الثمن ديالو 100 درهم، شي حاجه زوينه غير جوهره، فيه عده الوان، الالوان الاولين منهم الكري، البيج والبريك الغوز فوالا، والثمن 100 درهم لا تاي ستوندار. بالنسبه لهاد الالوان البنات عندنا اللون القرفي، اللون القرفه، عندنا الفيولي وعندنا الاخضر المصفر، وباقيين 3 الالوان اخرين، دائما ثمن 100 درهم لي طاي ستوندار. اخر 3 الالوان كيف ما كتشوفوا المختدل نوار والخضيضه بارد، ثمن 100 درهم لا تاي ستوندار. عندنا البنات هذا الموديل ديال البودي كولون شواروسكي اللي كله بلا زيتراس، كيجي زويون، كاين في الكميمات، في الرجل اليمنى، في الصدر، كيجي غزال، فيه 6 ديال الالوان، كاين الكري، كاين البوردو، كاين البلو ماريم، 800 درهم لا تاي ستوندار، وباقيين 3 الوان اخرين. ترتيبه الالوان ديال هذا الموديل كيف ما كتشوفوا الاسود الاصفر والاخضر، ثمنه 100 درهم ولا 1000 درهم. عندنا البنات هاد البودي كولون دي لافي كيجي واعر في اللبسه خطير جدا، تقدري تسهري بيه، تقدري تشري مع عوضه، تقدري تخرجي بيه مع راجلك مع صاحبك، تقدري تمشي بيه لاي بلاصه، مرتي تلبسيه تبغاي اولا كانت الشتا البرد دافي ما كيدخلش الماء، هذا مطاطي. كنضحكوا البنات يعني جيت باش نضحكوا شويه ونبدلوا روتين الفيديو. فيه 3 الالوان، فيه الزرق، فيه هذاك اللوحه الفنيه اللي رسختي ايمان ان شاء الله، وفيه الموف تلقاتو كتبقاو الوان، وفيه الموف 800 درهم ولا تاي ستوندار، ودائما كدوب على المبرر. عندنا هاد الموديل البنات الشانيل اللي كيجيب لي زيت خاص تا هو واعر وخطير، الثمن ديالو 100 درهم، وفيه زيت خاص في الجناب كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للالوان فيه 6 الالوان حتى هو، فيه الخضر، فيه الكري طوبه، كري سوري وفيه البلو مارين، وباقيين 3 الالوان، ثمن 100 درهم ولا تاي ستوندار. ترتيبة الالوان كاين البوردو، كاين الكحل وكاين الصفر او موطار، 800 درهم ولا تاي ستوندار. عندنا كاتما ديال بونجور لو جور، الوغ كيف ما كتشوفوا الفوق كتجي فيها بونجور مع واحد الرويز ديال واحد القنيه ولا قطيطه ولا المهم ما عرفتش شناهي، والسروال بلي كارو،
فيها 3 الالوان، فيها الكوراي، فيها الموطار، وفيها الجري ميديوم دول الثمن ديالها 100 درهم. هنا البنات هاد الجبادر كيف ما كتشوفوا كتجي طويله وفيها فتحات في الجناب وفيها الوان جد رائعه، فيها البوردو، فيها الجري، فيها البلو مارين خطير، فيها البج ما اروعك. لي طاي من الميديوم الدوبل والثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد الموديل البنات ديال القنيه مرا كبيره مسكينه، وكاينين فيها جويبات في الفوق الفلو ديالها، السروال فيه القليبات وحتى الجويبات بحال الشكل ديال السروال. بالنسبه للالوان فيها 3 الوان، فيها البوردو، فيها الكري، فيها البلو مارين ميديوم دول الثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد الموديل البنات كيف ما كتشوفوا سنوبي لوف فيه 3 الوان، فيه نوار، فيه الكري، وفيه البلو مارين بالغوز، ثمن 100 درهم من الميديوم حتى الدبل والتوب ديال المبار. عندنا كيف ما كتشوفوا حتى هي البنات ميني ماوس، والسروال فيه ميكي ماوس وميني ماوس. بالنسبه للالوان كاين 3 الوان، كاين البلو مارين، كاين الفيغ، وكاين الغوز ميديوم دول الثمن دائما 100 درهم. عندنا باش هاد الموديل كيف ما كتشوفوا بيجاما كتجي طويله يعني مستوره كوميم، فيها لابوند بالكولون، فيها 3 الوان بلو غوار صفر بالبوردو والمارون ميديوم دول الثمن ديالها 100 درهم. حتى هو كيجي قصير على هذا الشكل هذا، فيه الورود والعرض ديالو بيضاء بالانقطاع، الثمن ديالو 100 درهم، وفيه القبيب لا فيه شقب لا فيه الكول من الميديوم حتى الدوبل. كاين بويضات بالموف الكري والبلو مارين ودائما في 100 درهم. هذا اخر بنوار بنات في 100 درهم. هذا الموديل كيف ما كتشوفوا الارض دائما كتكون بالكري، اللي كيختلف هما دوك لي كارو او دوك لي تري كيقولوا لهم كاروات. كاين بالزرق سيال، كاين بالاحمر والزرق، كاين بالصفيفه والزرق، وكاين بالكوز من الميديوم حتى الدوبل الثمن ديالو 100 درهم. كاين هذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا في واحد شوف ما عرفتش انا نقول لكم واش لا الثمن ديالو 100 درهم. فيه 5 الوان، فيه الاورانج، بارد، فيه نوار، فيه مارون، فيه الجري، وفيه الخضر ميديوم دبل 800 درهم. كاين هذا الموديل كيف ما كتشوفوا البنات نفس الثوب اللي قبل من هذا اللي كان بالكارو، هذا سامبل، وفيه الصديفات مخلفين والجويبات في الجنب كيف ما كتشوفوا عند ايمان. بالنسبه للالوان كاين 3 الوان، كاين الكري، كاين السيال، كاين الخضر من الميديوم حتى الدبل 800 درهم. هذا موديل ديال الدبدوبات ديالي، الطبيبيزات ديالي الحلوات ديالي، حقاش انا الدبدوبه بحالهم كدير زعما غليظ عمر وتغلاظ. فيها البنات 3 الوان من اكس ال حتى ل 4 اكس ال، فيها الكري، فيها البلو مارين، فيها الغوز او الكوراي طويله ومحترمه جابه، فيها الجويبات بصحه وراحه وغير ب 100 درهم. الوغ البنات عندنا اخر موديل في 100 درهم، بيجامه طويله ديال الموبا كيف ما كتشوفوا، فيها واحد الوريده مطروزه في الجنب، لي طاي من الميديوم حتى الدوبل. بالنسبه للكولور كاين الموف، كاين الموطا، وكاين الفيركال. جينا البنات لاول موديل في 120 درهم، كانت مع سيمسون خطيره، اللو ديالها كيجي قصير والسروال طاي اوت بلي سيمسون وعائلته، فيها الفوقاني فيه القبيب، السروال بحال الشكل ديالو بحال الشكل ديال القبيب وديال لي مونج. بالنسبه للالوان فيها الزرق بلو مارين، فيها الصفر، فيها الكري، فيها البوردو، وفيها المقتدر. بالنسبه لي طاي من الميديوم حتى الدبل اكس ال. عندنا الموديل البنات ديال ديالاش ديال السكات، لا ديالاش ديالكا باش ما كتسكتيش، والسروال ديالو ليوبار، وحتى الفيم ليوبار من الميديوم حتى الدوبل لارج من سمول لارج ما فيهاش اكس ال. سمول ميديوم. الوغ سمول ميديوم لارج، فيها جوج الوان، فيها النمر مفتوح وفيها النمر مغلوط، والثمن 120 درهم. تحيه لخويا محمد من كازا حتى البيوغرا، وموديل ديالو سيمسون. كاينه كتما بغيت نعرف علاش محمد كلشي درتي سيمسون، الحماق والهبال فيه وفيه، ومحمد بيوغرا هو اللي كيعرف. تحيه ليه وخويا ولد حمو، وما نساوش باحوم والبال حتى هو. تحيه باحو البنات، تحيه خاصه للباحوم والبال. كاين كيف ما كتشوفوا كيجي الفوقاني ديالها قصير، كلها اخوان سيمسون، سيمسون كيف ما كتشوفوا شي حاجه جديد ديال العيد، وغير عند خويا محمد بالقبيب. ديروا الخط، وفيها الجويبات 5 الوان، فيها الكري، فيها المقتدر، فيها البوردو، فيها البلو مارين، وفيها الصفيفر.
والثمن 120 درهم. عندنا المثل كيف ما كتشوفوا فيها الجويبات ديال البطيطه، شي حاجه زوينه، فيها الكحل وفيها الصفر. القدام كيكونوا فيها البطيطات واللور كتجي سامبل. الثمن ديالها 120 درهم. لي طاي من الميديوم حتى الكوبل. لا طاي ستوندار. باردون البنات، لا طاي ستوندار والثمن 120 درهم. كاين البنات هاد الموديل هاد الكتمه كيف ما كتشوفوا ميكي ماوس وصحابو، الثمن ديالها 120 درهم. لا طاي ستوندار وفيها جوج الالوان، فيها الصفر وفيها النوار. فوالا والثمن 120 درهم. وهذا اخر موديل في 120 درهم البنات، مبرد ديال الساطر كيف ما كتشوفوا، فيها 3 الوان، فيها هذاك واحد بوردو هذا لا نيو ماشي مختدر ماشي مقطع، المهم كولور سبيسيال وفيه الزرق وفيه الخضر. من الميديوم حتى للدوبل الثمن ديالها 120 درهم والسروال فلوري. اخر موديل في 120 درهم غنمشيو ل 130 درهم. عندنا هاد الموديل البنات كيطمه ديال النحله، كملي كاشمير قبيه كتجي سخونه رائعه وجميله، فيها 6 الالوان. ميديوم دوبل ياك حمزه؟ ميديوم من الاكس ال تريبل، يعني ديال الناس العراض وداك الشيء. زيدي مشهوره من النحله هذه، حيت لبستها غتخيل راسها نحله. الوان فيها 3 الالوان الاولين، البوردو، الكري، الغوز، باقي الوان اخرين. ترتيبات الالوان البنات كاين الكوغايل، موطار والمارون. ميديوم دوبل الثمن 130 درهم. عندنا البنات هذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا ديال القنيه بنفيفيخه وجويوز انيفيرسير جوا ديفيرسي. فيها 3 الالوان، شحال فيها 7 الالوان، فيها الاولين منهم الاحمر، الكحل والكوغاي. ميديوم دوبل الثمن ديالها 130 درهم. الصفر والبوردو وما ننساوش حتى الغوز. ميديوم دوبل الثمن ديالها 130 درهم. ضيفة الفيديو ديالنا اليوم هي هيام ستار. حنا جالسين تجات عندنا دارت لنا مفاجأة. مرحبا هيام ستار مشهورة. والفهد الوردي جي فهد الوردي هو عندك. البنات عندنا الكتبه كيف ما كتشوفوا كوين ماي كوين، فيها 3 ديال الالوان، فيها المختدل، فيها المارون وفيها النوار. من الميديوم حتى الدوبل اكس ال والثمن ديالها 130 درهم. وتحيه لاحلى هيام ستار المشهوره في العالم، الرابوره كانت راقصه واليوم ولات رابوره. جيبوا لي الدوايه. عندنا البنات هذا الموديل كيف ما كتشوفوا غنخليو هيام ستار هي اللي تقدم الالوان. السلام عليكم. كاين هنايا الازرق، شي حاجه الطاب، شي حاجه الاصفر، او ماي جاد، شي حاجه الكرونا، اوف شي حاجه الطاب. هادو البيجامات ديال والنوار. والنوار. هادو واحد البيجامات ما نقولش لكم النوار، شي حاجه ديال الدار، ديال النساء المحترمات، شي حاجه زوينه ومحترمين. صراحه انا غنتقدى من عند يسرا مود، لان عندها واحد البيجامات زوينين. تجي عندك العكوزه تبان محترمه، تجي عندك امك تبان محترمه، تجي عندك باك تبان محترمه. يعني شي حاجه ماشي المهم بيجامات هانتوما شي حاجه بالكلام مبرا وداك الشيء واعر وشي حاجه ديال البرد. والثمن او ماي جاد 130 درهم. انا صراحه انا ما كنتش باغا نقدم بهذا الصوت هذا، ولكن ماشي مشكل. صوت ولا مود عند من؟ عند يسرا مود. نعم. وما تفوتوش الحدود. شوفوا الاصفر، لما يشوف الزوج الاصفر يدوخ، اما يشوف الازرق يموت، اما يشوف الكرونا يا خرابي يتكركب على الدراج. بنات هذا الموديل كيف ما كتشوفوا حتى هو الكانيش من الميديوم حتى الدوبل اكس ال. الرجيلات ديالو فيها العوينات كما كتشوفوا، كاين الغوز، كاين الكري، كاين الازرق، شي حاجه طاب. من الميديوم حتى الدوبل اكس ال والثمن 130 درهم. تدوي معايا سير اسر. عندنا الموديل كيف ما كتشوفوا البنات ديال البيجاما كانيش من الميديوم حتى الدوبل اكس ال، والالوان غنخليوهم تقولهم. المهم كاين هنايا الموف بالازرق، الكري بالشيبي شي حاجه طاب، الغوز بالكري وشمس اي يعني فيهم ديك الفراشه لا نوار الشمس. شي حاجه طاب ما نقولش. شوفوا هاد شي حاجه محترم ديال انك تجي عندك عكوزك حتى الزوج ديالك كيشوفك محترمه وبوغوصه وعصريه وكلاس، شي حاجه طاب ما نقولش لكم يعني هادشي واعر. والثمن 130 130 درهم. بغيت واحد
السلام عليكم. عندنا واحد البيجامات هذه كاتمه بالسلسله. هادو كاتمه يعني تقدري تخرجي بهم لاصال شي حاجه هكا خفيفين بو ديور لا مبرة مبرة ديال هاي ديال هادي فيها الكريفه الزرق هادي كرونا سوق شي غنصفقها الصفر هادي فيها الزرق والسيال من الميديوم حال 130 درهم. او ماي جاد. كلمة الالوان ديال كيت موديل كيف ما كتشوفوها البنات، البوردو بالزرق، النيود بالموف، والصفر بناني بالبلو مارين ميديوم دوبل الثمن ديالها 130 درهم. تتمة الالوان ديال كيت موديل كيف ما كتشوفوا البوردو بالكحل، البلو غوا بالكحل، النيود بالكحل، والكحل بالخضر ميديوم دوبل الثمن ديالها 130 درهم. عندنا البنات هاد الموديل كيف ما كتشوفوا كيتما كتجي غزال والكول ديالها طالع، فيها ثلاث الالوان، فيها الغوز بالزرق اللي لابسه ضحى، فيها الغوز في الغوز اللي لابسه ايه، وفيها الغوز بالكري اللي لابسه ايمان ميديوم دوبل الثمن ديالها 130 درهم. عندنا البنات هذا الشكل ديال البيجامه ديال الكاشمير باردون ديال الكانيش، فيها ثلاث الالوان، فيها الروج فيها الغوز وفيها الزرق. السروال ديالها كيجي مقبوط واسبرو، وفيها جوج الاشكال، فيها ميني ماوس غامزه، وفيها الاخرى مسكينه فيها الهم هذا الهم. من الميديوم حتى الدوبل الثمن ديالها 130 درهم. عندنا مثلا كاتمه فيها صفر غزال مامويفي كيف ما كتشوفوا، من الميديوم حتى الدوبل الثمن ديالها 130 درهم، وفيها لون واحد هو الصفر. عندنا البنات هذا الموديل ديال البيجاما ديال الكانيش كيف ما كتشوفوا بالجويبات يعني سخونه بزاف، وفيها صديفات بالنسبه لطابه لي كبير هذه ميديوم دوبل. من الميديوم حتى الدوبل اكس ال. شنو لابسين البنات؟ عندك لابسين ال والاكس ال. الاكس ال الثمن ديالها 130 درهم. بالنسبه للالوان فيها المختادل، فيها الغوز وفيها الموف. تيمة الالوان ديال هذا الموديل كيف ما كتشوفوا البوردو البيج والكوراي ميديوم دوبل الثمن ديالها 130 درهم. عندنا البنات هذا البينوار طويل وسخون بزاف كيف ما كتشوفوا، فيه جويبات في الجناب من الميديوم حتى للدوبل، فيه ثلاث الوان، فيه الكري بالخزيف، فيه الاحمر بالبوردو، وفيه الخضر بالخضر. كاينه الدفا العيادات الدفا في هاد الشتا، والثمن 130 درهم. عندنا البنات هاد الموديل ديال الكومبي كيف ما كتشوفوا ديال سنوبي، شي حاجه زوينه من الميديوم حتى للدوبل، فيه ثلاث الالوان وبسنيسله، فيه الكري فيه الاحمر وفيه الموطار. وما نساوش تخواني التسميح الكوبي فيه لودينات، والثمن 130 درهم، وغنمشيو ل 150 درهم. جينا لهاد الكاتمه كيف ما كتشوفوا كاتمه ديال الكانيش، فيها القب والقب فيه واحد الموتيف شنو هو وينات ديال البطه. بالنسبه لهاد الموديل فيه ست الالوان، والسلسله ديالتها فيها واحد الكبيله كتجي زوينه البنات وسخونه، فيها الجويبات في السروال. بالنسبه للالوان فيها ست الالوان، ثلاثه الاولين منهم فيها المقتدل، فيها الصفر، وفيها البوردو ميديوم دوبل الثمن ديالها 150 درهم، وهذا اول موديل 150. تقسيمه الالوان كاين هذا النيود فيها المارون والفيولي ميديوم دوبل الثمن دائما 150 درهم. كاتمه ديال القبيله كاتمه ديال القبيله بالابيض عطيوني دواء. عندنا البنات هاد الكاتمه كيف ما كتشوفوا كتجي غزاله، فيها واحد اللعيبه في الجنب، واحد الطريزه، فيها واحد النجمه مقيربات كملنا حبيبه، كتجي ديال البولير. او يا او نوار عطيوني بالنسبه حنا شاربين الدواء ديالنا فيها الغوز الكحل البورد كوراي، باقا ما شفتيش دواء الكوراي، فيها النوار فيها البوردو وفيها البلو مارين. من الميديوم حتى للدول الثمن ديالها 150 درهم. البنات هاد الكيتمه هادي ديال الباندا، كيجي فيها هاد الباندا ديال التاج، كيجي رائع وهائل بالجيوبه، فيها ثلاثه الالوان الغوز البوردو البيج ميديوم دوبل ياك حمزه، والثمن 150 درهم. عندنا البنات هاد الكيتمه هادي فيها باندا وديك القطيطه يعني المدام ديالو الباندا والمدام ديالو، فيها ثلاثه الالوان البيج الصفر بالنوار البيج بالبيج نيس ياك ما شارجتوش ماشي مشكل. البوردو والبيج ميديوم دوبل والثمن 150 درهم وبالصحه والراحه. وكاينه البنات هاد الكاتمه هادي ديال ليوبار كتجي خطيره، لا ماتيير ديال المبره بالجيوبه، شي حاجه رائعه يعني شي حاجه ديال طوب دو طوب ميديوم دوبل والثمن 150 درهم. ومع اخر موديل في 150 الكاتمه
بالجيوبه تاهي ديال الريشه كتجي خطيره. ميديوم دوبل فيها 3 الالوان، الخضر الزرق بالغوز والغوز بالزرق، داكشي ديما العكس. وشكرا. ومع اول موديل في 180 درهم كاتمه ديال الموبرا دوتشي غابانا، كتجي واعره ورائعه بالقب، فيها 3 الالوان، الكحل الابيض الفيغ 7 الالوان والبوردو. ميديوم دوبل و 880 درهم. وكاينه البنات هاد البيجامه هذه ديال البولير كتجي خطيره، فيها هاد القنيه هذه، فيها 3 الالوان، الزرق الخضر الغوز، ميديوم دوبل و 880 درهم. ومع اخر موديل في 180 درهم هاد الدريات بيجامه جابادور كتجي خطيره بحال البينوار بالصيفات اسبرو، ميديوم دوبل فيها 3 الالوان، الموف البريك او المورتاديل والخضر. اخر موديل في 180 درهم الدريات بيجامه جابادور لا ماتيير ديال البولير يعني ديال الكانيش، كتجي اسبرون، كتجي واعره، اكس ال 4 اكس ال يعني صحابات الكرون تاي بالصديفات، كتجي بحال البينوار 180 درهم اكس ال 4 اكس. ومع اخر موديل في هذه الحلقه هذه المشاهدين ديالي 200 درهم بيجامه خطيره ورائعه ديال البولير، كتجي تقدري تسديها بحال هكا، تقدري ديريها بحال هكا، المهم لكل فنان طرب. انا بغيت البيجامه الاخرى نهضر فيها شويه ونعبر على الدو ديالي. فيها 3 الالوان، الكري البيج الغوز، ميديوم دوبل ياك حمزه، والثمن 200 درهم. وكنتمنى هذه الحلقه نكونوا خفاف على قلبكم وجينا واعر وجيبوا لي الدعاء.